السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في قناتي perlage avec خديجة. كما كتشوفوا معايا بقى معكم الشكل ديال المربع، لانها كتختلف من طريقه الخدمة ديالها من وحده لاخرى، يعني من طريقه التنبات ديالها من وحده لاخرى. كنهضر بالنسبة للمبتدئات اللي باغيين يتعلموا. وبسم الله على بركة الله. كتجيبوا الابره ديالكم في القنت ديال المربع وكديروا العقيق وكتحاولوا تجيبوه، ما ديروش بحال هكا بحال اللي درنا الدرس الاول. هذا هو الدرس الاول اللي كنا درناه في الشكل ديال المربع. هاد الطريقة ديال الخدمة لا، غديروا لها بحال هكا، غتقابلوا هاد القنت هذا ديال المربع الاول على القنت ديال المربع اللي جا لداخل. نتمنى تفهموني اشنو كنقصد. من هنايا لهاد القنت المربع الثاني، كنهضر بالنسبة للمبتدئات اللي باغيين يتعلموا، غادي نمشي معاهم خطوة خطوة حتى يتعلموا ان شاء الله. كيف كتلاحظوا كتمشيو عاوتاني كديروا وحده حداها. الطريقة ديال الخدمة كتمشي الخدمة ديالها مايلة. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى فإن السعي منكم لا يبور، جنيتم من ثمار الحسن حسنا وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتبقاو غاديين على هذا الشكل هذا. نوريكم بالستيلو. كتبقاو غاديين على شكل مائل، كتوصلوا حتى لهذا القنت هذا وكتحبسوا، ما كتكملوش حتى لهنا، لا حدكم كتوصلوا حتى لهنا وتحبسوا. انا غادي نكمل حتى لهنا باش ما نطولش عليكم الفيديو ونوريكم شنو غادي ندير هاد البلاصة هادي. ما كملت هنا كيف ما قلت لكم، فاش غديروا هاد العقيقات ما تحبسوهاش هنا، لا غتزيدوا مازال العقيق وغتجيبوها حتى للجهة الاخرى، يعني غنبقاو غاديين هكا. نشرح لكم بالستيلو. دابا حنا بدينا من هنا، بدينا حدنا هنايا، وهذه ما غنحبسوهاش هنا، لا غادي نمشيو نيشان حتى لهنا. هذه هي الخدمة، هذه هي الطريقة ديالها، هذا الشكل ديال ال carreau. كيف كتلاحظوا وكتحبسوها هنايا، كتجيو عاوتاني من الجهة الاخرى وكتعمروا عاوتاني العقيق ديالكم. كذلك كتبقاو غاديين هكا. نوريكم بالستيلو. كتبقاو غاديين بحال هكا حتى كتوصلوا عقيقة وحده في الفوق. هذه هي الطريقة ديال الخدمة ديال هذا المربع. غادي نكمل انا معكم هاد الجهة. بالمناسبة كنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي كيدعمونا وكيشجعونا، وكذلك التعليقات ديالهم اللي كتحفزني. صراحة اللي دائما كندير الجديد، ونتمنى انا نكون بدوري نشرح لكم مزيان ونكون كنفيدكم. هذاك الشيء علاش قلت لكم انا ما ديروش جوج الالوان، هاد الشكل ديال هاد الطريقة ديال هاد الخدمة ما ديروش جوج الالوان. صافي كتبقى وحده الاخرى، عفوا. هذه هي طريقه الخدمة ديال هذا المربع هذا. غادي نقطع ونعاود عاوتاني نكمل معكم هذه البلاصة، نوريكم فين غادي توقفوا هنايا. ما درت البراء والخيط غادي باش ما نطولش عليكم الفيديو غادي نبقى عاوتاني غادا بحال هكا، وغتجيو حتى لهاد القنت ديال المربع الاول الوسطاني وغتقابلوه مع هاد القنت ديال المربع الاول اللي جا على برا. نتمنى نشرح لكم مزيان. غتحبسوا هنايا، انا دابا غنكمل معكم حتى لهنا، نكمل باش ما نطولش عليكم الفيديو، نكمل حتى هنا ونرجع لكم. لاحظوا بعد ما درت هاد البلاصة انا وصلت لهنا القنت ديال المربع الدخلاني، درت العقيقات، غادي يجي مع هاد en face مقابله مع هاد القنت ديال المربع اللي على برا. نتمنى نشرح لكم مزيان. وكذلك غتجيو لهاد هنا، كديروا العقيق، كتحاولوا عاوتاني تمشيو هكا على شكل مائل. اذا دابا انا غادي نمشي هكا عاوتاني حتى لهنا، وكتجيو حتى لهنا عاوتاني كطولوه حتى لهاد البلاصة، يعني هاد البلاصة هادي هاد الشكل غيولي بحال هذا. نتمنى نشرح لكم مزيان بالنسبة للاخوات اللي مبتدئين في الرشيم وفي الخدمة ديال العقيق. بعد ما درت هاد البلاصة هانتوما كيف كتلاحظوا كتمشيو عاوتاني من هنايا حتى لهنا، يعني ما تحبسوش هنا، لا غتزيدوا مازال حتى لهنا. فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب، فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. صافي، كتبقاو على هكا. هاديكم رقيقه الاخرى، ديروا غير وحده في الاخر. انا غادي نرتق الخيط لان سال ليا الخيط بهذا الشكل. نمشي دابا ندير الخيط في الابره ونرجع لكم. كيف كتلاحظوا بعد ما درت البره درت فيها الخيط، غتمشيو عاوتاني بحال الخدمة الاولى اللي درتكم في الطريقة الاولى، حيت هاد المربع راه فيه اشكال ديال انواع بزاف ديال الطريقة ديال الخدمة. انا درت لكم جميع الطرق، يعني تقريبا جميع الطرق، باش اللي جاتها صعيبة في الاخرى تمشي للاخرى. وما تنساوناش كيف ما عودتونا، ما تنساوناش من الاشتراك اللي باقي ما اشتركش، وتفعيل الجرس، وكذلك التعليقات ديالكم صراحة اللي كتشجعني وكتحفزني. دابا انا غادي نكمل هاد المربع، نكمل الشكل ديالو. غتبقاو غاديين بحال هكا، انا ندير الستيلو، غتبقاو عاوتاني غاديين بحال هكا. صافي حتى كتوصل هنا غادي تجيكم هادي حدا هادي. بقاو معايا تنوريكم ان شاء الله حتى الاخر. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور. على فكرة هاد البلاصة الا سبحان الله جاتكم طالعه ولا هذا، غترتقوها غير بحال هكا من الخيط من الفوق. دابا غنكمل انا هادو، نرجع لكم نوريكم الشكل النهائي باش ما نطولش عليكم الفيديو. كتلاحظوا بعد ما كملت المربع درت les strass هنا من الجناب. دابا ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بالنسبة لهاد les strass، وكذلك الحجر راه كاين فيديو سابق خاص بالنسبة لتركاب الحجر، ونتمنى نشرح لكم مزيان. وهاد الطريقة مختلفة على الطرق الاخرين، ونتمنى نشرح لكم مزيان ونفيدكم. وما بقى لي الا نودعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.